السلام عليكم أحبتي الكرام، وأسعد الله أوقاتكم. مرحبا بكم من جديد معي في هذا الموضوع. اليوم نتكلم على هذا الموضوع وعلى هذا الخطأ وهذا الفخ الذي يقع فيه مجموعة ديال المتدربين. لأنه جاتني مجموعة ديال التساؤلات، واختاريت أنني نوجه رسالة لهاد الناس المبتدئين، لأن مجموعة ديال الناس خبروني بانهم بداو كيفشلوا في الرياضه، شوف هذه الرياضه يعني، وبداو كيملوا غادي ينقطعوا على الرياضه. فانا ما حبيتش الناس ينقطعوا على الرياضه، يعني نشجع الناس يديروا الرياضه باش ما يتجهش الانسان الاشياء سيئه. وهذه الرياضه مهمه، يعني عندها مجموعه ديال الفوائد يعني على الصحه ديال الانسان، والانسان كيعمر الاوقات ديالو. على ما لاحظت يعني ان هاد الناس هادو اللي بغاو ينقطعوا، وخلال التجربه ديالي اللي يعني في هذه الرياضه يعني اكثر من 8 سنوات، ف اهم شيء واهم خطا يعني اللي ارتكبوه وكيرتكبوا مجموعه ديال الناس هو الرغبه السريعه في الوصول الى نتائج سريعه، والحصول على جسم ضخم، والحصول على العضلات وجسم مثالي. فاكبر خطا يعني يرتكب هو ان يعني مجموعه ديال الناس يعني ترغب يعني بالوصول بسرعه. فجاتني مجموعة ديال الأسئلة، يعني عوض أن يسأل عن البرامج أو شيء بيسأل يعني كيقول هل سأحصل على جسم مثالي هل سأحصل على جسم مثالي وفورمة جيدة في خلال 6 أشهر أو سنة؟ وهناك من يبعث لي صور لأبطال ويقول لي يعني كم من الوقت لأحصل على مثل هذه الفورمة، يعني واش سنة كافية يعني؟ فهذه الفئة يعني معرضة أنها تنقطع الرياضة، فبالتالي يعني ستفشلون بسرعة. لماذا؟ لأنك الرغبة بالوصول يعني الجسم مثالي في خلال سنة أو سنتين أو يعني مدة قليلة، يعني يضعك تحت الضغط، يعني تريد أن تصل إلى نتائج مهمة. فيعني دائما تتمرن وتنظر إلى المرآة، وترى يعني النتائج يعني لا تتحسن، فبالتالي تضعف المعنويات، وبالتالي تنهزم، وبالتالي تتجه إلى أنك تنقطع عن الرياضة. وكذلك يعني أخبرني مجموعة ديال الإخوان كيتبعوني الآن وغادي يعرفوني كنتكلم عليهم، يعني لأن تعرضوا لمجموعة ديال الانتقادات ديال أناس آخرين، يعني بسبب الجسم الضعيف ديالهم، أو هناك من يقول له يعني أنت مدة وأنت تتدرب ولم تحصل على أي نتيجة. إخواني تجاهلوا هؤلاء الناس. يعني أنا في البداية ديالي يعني تعرضت لمجموعة ديال الانتقادات، يعني هناك من يقول لك لا فائدة من الجيم، هذا الجيم يعني يساهم في الغباء والكسل، تصل إلى نتائج لازم أن تعمل هرمونات وهذا. فأنا لم أستمع إلى هذه الأقاويل، فكنت أتمرن وأجتهد، والحمد لله يعني وصلت في نتائج يعني تقريبا 3 سنوات، وبدأت أشارك في البطولات. فلا تستعجلوا، يعني اللي غادي نبغي نوضح باش ما نكثروش الكلام، يعني لا تستعجلوا يعني يعني حاول أن لا تستعجل، يعني حاول أن تدخل، يعني الهدف الكبير يعني اللي غادي يكون عندك هو أنك تحصل على جسم مثالي، فخلي هذا هو الهدف الكبير يعني اللي غادي توصل ليه، أو أنك تشارك في البطولات. لكن الهدف الأول حاول أن تواظب على الرياضة. حاول أن يعني أن الرياضة يعني تكون جزء من حياتك، يعني أنك تواظب على الرياضة، يكون هذا هو الهدف الأول ديالك. وبعد ذلك يعني يكون عندك جسم رياضي، وبعد ذلك يعني تصل إلى الفورمة. فهكذا يعني ستستمر، وإن شاء الله ستصل للفورمة، يعني كما كنقولوا نحن بالدارجة المغربية، يعني الفورمة غتجي يعني مع الوقت. يعني أنت سترى هذا التغيير، وكذلك المحيطين بك، وكذلك يعني الناس اللي انتقدوك سيرون هذا التغيير. هذا الفيديو يعني هناك بعض الناس يعني ربما قد يرون هذا الموضوع يعني تافه، لكن هذا مهم جدا لمجموعة ديال الناس صراحة، يعني اللي تكلمت معاهم وشت يعني الانهزام فيهم، وحاولوا وعندهم الرغبة أنهم ينقاطعوا على هذه الرياضة هذه. فقلت حرام وحشومة يعني الناس يعني تضيع يعني وقتها وما تستفدش، يعني أفضل يعني الإنسان يبقى رياضي. فما تنتبهوش للكلام ديال الاخرين، وحاولوا يعني ما تستعجلوش. والناس اللي باغي الفورمه ديال الصيف وهذا فهذه خاطئه، يعني اللي يجي من الان كتلقاهم معظم الصالات الان في هذا الشهر، يعني يناير وفبراير ومارس يعني تكون ممتلئه، الكل كيلاحظ هذا، يعني الناس كيبغي يوجد الصيف. يا اخي لن تصل الى نتيجه، ولان صراحة لأن هذه الرياضة تحتاج يعني لمجموعة من العوامل، يعني يجب أن يكون اجتهاد يعني،
وأن تأخذ وقت يعني في التمارين والاجتهاد وأن يكون لك برنامج منظم وكذلك وقت منظم يعني باش توصل للأهداف ديالك. يعني فليس من السهل يعني أنكم كتشوفوا يعني معظم لا أنا ولا مجموعة ديال الناس يعني فراه ماشي بالسهولة يعني كتوصل، راه كانت هناك تضحيات وهناك يعني مشاكل وعراقل، لكن حاولنا نتحداوها وكملنا في الطريق. فغادي بغيت ندير هذا الفيديو تحفيزي يعني الناس اللي خبروني انهم بغاو ينقاطعوا على الجيم. ما تنقاطعش يا اخي، ان شاء الله غتوصل للنتيجه ديالك. فحاول يعني بشويه بشويه، حتى انا كنت يعني ضعيف وبنيه هزيله في الاول، ولكن بقيت كنتمرن يعني كان عندي واحد الهدف يعني على المدى البعيد دائما حاطه قدام عيني، فبقيت مستمر وكنتمنى لكم النجاح. اللي بغيت نطرق ليه كذلك يعني جاتني مجموعه ديال الاسئله يعني والطلبات يعني كي يطلبوني انني ندير لهم متابعه يعني يوميه ونتبع لهم ونعطيهم برامج خاصه، فهذا يصعب علي يعني صراحه الان يعني المانيا والله الوقت يعني اخطف يعني الوقت باش ندير فيديوهات يعني من كان هناك اقتراح مجموعه ديال الاصدقاء في الفيسبوك، قالوا لي ندير اونلاين كوتشينج يعني ندير تدريب اونلاين. ف فبعد يعني تفكير وهذا قلت لا بأس يعني الناس اللي بغاو تكون عندهم متابعة يعني ونتابعهم بالتمارين وكذلك ببرامج ديال التغذية يعني، وكل شهر أعطيهم برامج وهذا يبعثوا لي غنخلي الايميل ديالي في الرابط في الاسفل. اللي مهتم يخلي الرابط في الاسفل، وبعد ذلك يعني ونشوفوا يعني هذا الجروب او اللائحه ديال الناس اللي مهتمين وبغاو يعني هذا يعني التتبع يعني اليومي، نشوفوا ونتحدث معهم ونديروا يعني ثمن يعني اللي يكون مناسب. يعني انا تكلمت مع صديق قلت لي يعني تقريبا غندير الثمن ديال 20 اورو في الشهر، اعطيه برنامج تدريب وبرنامج الاكل، وبعد ذلك نشوف النتائج يعني يبعث لي الصور ديالو ونشوفوا النتائج والوزن، ويكون هناك تتبع يعني عبر الفيسبوك او الانستغرام. الاسفل غنخلي لكم الرابط ديال الفيسبوك للانستغرام للايميل. الناس اللي مهتمه تبعث لي على الايميل. ما تنساوش تدعموا القناه وكذلك يعني تبعثوا بالتعليقات ديالكم، واي موضوع اي استفسار يعني احتاجتوني فيه مرحبا، القناه ديالي مفتوحه لكم. فانا المواضيع كنستقيها من التعليقات، يعني اي موضوع كنشوفه بالجروبات او في التعاليق او في الفيسبوك يعني تاتيني اسئله، فانا كنعمل عليها فيديو باش الفائده تعم. كنتمنى انكم تنشروا القناه وتدعموها وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم. نضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديوهات مقبله اللي غتكون مهمه كذلك. السلام عليكم.